السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام على قناتكم مع ديال كاكوندا. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نقدم البارتي الثانية من الدرس اللي بدنا في الفيديو السابق ديال البيلون. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نركزو في هاد لابارتي هادي ديال البيلون على بارتي براتيك. نحاولو نديرو واحد ليكزارسيس باش نحاولو ما أمكن نفهمو مزيان هاد البيلون هذا، كيفاش كنديرو البيلون ديال دوفيرتور، وكيفاش كنباسيو من البيلون دوفيرتور للبيلون كلوتور. اذا مرحبا بكم من جديد، ونبداو على بركة الله. ليكزارسيس ديالنا اش تيقول؟ ياك لا سيتوياسيون كونطابل دو لونتربريز ا au 1er janvier de l'année N et la suivante. المهم نحاول عطاونا واحد لا سيتوياسيون ديال هاد لونتربريز يعني من الديبي ديال ليكزارسيس. شنو عندها هاد لي زيلمون اللي عندها دونك ماتيريال اوتياج 52000 درهم، عندها موبيليي ماتيريال دو بيرو 18000 درهم، عندها ستوك دو مارشانديز 80000 درهم، عندها ريكريونس كليون 15000 درهم، عندها في لابونك 8200 درهم 8200 درهم، لاكيس عندها 12000 درهم، فورنيسور يعني لي ديت ديال لي فورنيسور 12100 درهم، وفي لا سينيسيس عندها 1100 درهم يعني كاس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال، الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. والكابيتال بيان سور ا ديتيرميني، هادي بحال قلتي نعتبروه كوم بيلون ديال باش بدات لا كرياسيون ديال لونتربريز، يعني الكابيتال ديالها نحاولوا نحددوه من هاد لي زيلمون هادو. دونك السؤال تيقول établir le bilan au 1er janvier de l'année N. دونك كما درنا في الفيديو اللي قبل غتحاول ما امكن تكلاسيو هاد لي زيلمون هادو على حساب امبلوا و ريسورس باش تحاولوا تعرفوا لي زيلمون ديال الباسيف والاكتيف، لان باش تسهل عليكم الاناليز غادي تحاولوا تاناليزوهم بالامبلوا و ريسورس. ملي كتحددوا شنو هو الريسورس وشنو هو الامبلوا اوتوماتيكمون غتعرفوا ان الريسورس راه هو الباسيف و l'emploi هو الاكتيف. دونك بلا ما نطول عليكم، donc présentation du bilan d'ouverture de l'entreprise A au 1-1-N. donc كيفاش غيتبريزونطا البيلون؟ غيتبريزونطا كوم سوي. دونك في الاكتيف عندنا ماتيريال اوتياج 52000 درهم، وموبيلي اي ماتيريال دو بيرو 18000 درهم، توتال ديال الاكتيف الموازي 70000 درهم. اكتيف سيركيلون فيه ستوك دو مارشانديز مع كليون، ستوك دو مارشانديز 80000 درهم، وكليون كريونس كليون 15000 درهم. و تريزوري اكتيف اللي هو بونك كاين عندنا بونك صولد ديبيتور 8200، وفي لاكيس عندنا 12000 درهم، يعني توتال دو لاكتيف كامل 185200 درهم. نمشيو للباسيف. الباسيف شنو عندنا فورنيسور و سينيسيس. فورنيسور 12100 درهم و سينيسيس 1100 درهم. تريزوري باسيف ما عندناش. دونك الكابيتال اللي حسبناه 172000 درهم هو كما قلنا في الفيديو اللي قبل. باش نحسبوا الكابيتال انطلاقا من بيلون دوفيرتور تناخذوا التوتال دي زيلمون دو لاكتيف، يعني التوتال دي زيلمون دو لاكتيف هو عندنا 125200 درهم. التوتال كامل تنحيدوا منه التوتال دي زيلمون دو باسيف. دونك لي زيلمون دو باسيف عندنا باسيف سيركيلون اللي كاين 13200 اللي هو فيه فورنيسور و سينيسيس. دونك الا درنا 185200 وحيدنا منها 13200 ديال باسيف سيركيلون غتعطينا 172000 درهم. دونك 172000 درهم هو لا فالور ديال لو كابيتال. قالك بوندون لاني ان، اي لونتربريز هذه غتحاول دير شويه ديال زوبيراسيون باش نحاولوا نديرو لاناليز ديال لي زوبيراسيون باش نحاولوا نديرو الباساج من هذا البيلون هذا البيلون ديال فان ديكزارسيس، يعني باش غنحاولوا نريكتيفيو دوك لي زوبيراسيون لي زيليمون اللي وقع فيهم الشونجمون او كور ديال لاني. بوندون لاني ان لونتربريز ا effectuer les opérations suivantes. دونك خديت غير واحد 5 ديال لي زوبيراسيون، ما بغيتش نطول باش المهم تفهموا غير البرانسيب وفاتفين البرانسيب. دونك راه تخشوا كيتخدموا تقريبا نفس الطريقه، يعني غتفهم البرانسيب ديال كيفاش كنديروا لاناليز ديال هاد لي زوبيراسيون. دونك لا بروميير اوبيراسيون
Acquisition d'un mobilier de bureau pour un montant de 3500 dirhams, réglé en espèces. Deuxième opération, retrait de la banque pour les besoins de la caisse, 2000 dirhams. Troisième opération, remboursement des créances clients en espèces pour 2500 dirhams. La quatrième opération, acquisition d'un matériel de bureau pour un montant de 3000 dirhams réglé par chèque. Pour la cinquième opération et la dernière, règlement des dettes fournisseurs par chèque bancaire pour une valeur de 2200 dirhams. Donc هاد لي 5 opérations حاولوا ما امكن تاناليزيوهم وحاولوا تخرجوا منهم البربا والغسوس. Donc la question qui se pose كما العاده هي établir le bilan au 31/12 de l'année N. نحاولوا ما امكن نديروا البيلون ديال الكلوتور ديال هاد لونتربريز هادي في le 31/12 de l'année N. Donc غادي نحاولوا نديروا l'analyse ديال l'opération par opération باش تفهموا البرانسيب كيفاش كدار l'analyse ديال هاد لي زوبيراسيون. دونك نبداو لا بروميير اوبيراسيون. La première opération qui est l'acquisition d'un mobilier de bureau pour un montant de 3500 dirhams réglé en espèces. On a deux éléments, on a mobilier de bureau et on a espèces. Donc, شنو هو الريسورس في هذه الحالة؟ لا ريسورس في هذه الحالة هو الاسبيس يعني لا كيس. هما فاش جبنا الفلوس باش اش غندير بهم اللي هو لومبلوا شرينا بهم ان موبيلي دو بيرو. دونك نحاولوا نشوفوا شنو لي شونجمون اللي وقعوا على هذا الموبيلي دو بيرو. نحاولوا نديروا واحد السفورم دان طابلو عندنا نشوفوا نديروا اليمون باغ اليمون. شنو هو لو سولد انيسيال ديالو يعني شنو هي لا فالور ديالو في لو بيلون دوفيرتور. شنو هما لي زوغمونطاسيون اللي وقعوا عليه يعني شي حاجه اللي كترفع لنا في لا فالور ديالو ولا لي ديمينيسيون اللي كيوقعوا عليه يعني لي زيليمون اللي كينقصوا ليا في لا فالور ديالو. وشنو هو لو سولد فينال حيت حنا شنو اللي سونسي هنا هو لو سولد فينال حيت خصنا نوجدوا لو سولد فينال حيت هو اللي غادي نستعملو باش غادي نديرو البيلون يعني لي فالور ديال السولد فينال هما اللي غادي يبانو عندنا في البيلون ديال الكلوتور. دونك هنا شنو هما لي زيليمون اللي يبانو عندنا دو زيليمون. كاينه موبيلي اي ماتيريال دو بيرو. شنو وقع فيها؟ اول حاجه نشوفوا لو السولد انيسيال ديالها الا رجعتوا للبيلون دوفيرتور غتلقاو بان السولد ديالها فيه 18000 درهم. هذا السولد انيسيال يعني لا فالور دوفيرتور. شنو وقع فيها؟ دونك هذه اكيزيسيون دا موبيلي دو بيرو بور ان مونطون دو 3500 درهم يعني 3500 درهم. شنو يعني شرينا واحد الموبيلي اخر 3500 درهم يعني غادي توقع لنا واحد لوغمونطاسيون ديال لا فالور ديالها 18000 درهم غادي تزيد عليها 3500 درهم. يعني هنا عندنا اوغمونطاسيون 3500 درهم. فين جات 3500 درهم منين جبناها يعني من شنو هي لا ريسورس جبناها من لاكيس. دونك لاكيس بعدا شحال كان فيها حتى هي الا رجعتوا للبيلون دوفيرتور غتلقاو فيها 12000 درهم. اوكي 12000 درهم. شنو وقع فيها هي قلنا بها خدينا من 12000 درهم 3500 درهم باش شرينا بها موبيلي دو بيرو يعني غادي توقع فيها ديمينيسيون ديال 3500 درهم. على بروميير اوبيراسيون شنو وقع فيها؟ نمشيو لا دوزيام اوبيراسيون اللي كتقول لك غوتري دو لا بانك بور لي بيزوان دو لا كاس 2000 درهم. يعني مشينا لا بانك ديالنا سحبنا منها واحد 2000 درهم باش نحطوها في لاكيس. المهم بغيناها في لاكيس عندنا. دونك نكملوا على الطابلو اللي قبل. الا قلنا لي زيليمون كما العاده هادو لي زيليمون اللي وقعوا في لوبيراسيون الاولى. دابا نحاولوا نزيدوا عليها لي زيليمون ديال لوبيراسيون الثانيه. شنو كاين هنا؟ كاين دو زيليمون غتبان عندنا لا بانك ولا كيس. شنو وقع في لا بانك شنو وقع في لا كيس؟ لا بانك غتوقع فيها ديمينيسيون ولا كيس غتوقع فيها اوغمونطاسيون. دونك لا بانك قبل ما نهضروا على لاغمونطاسيون ديالها شوفوا السولد انيسيال ديالها. الا رجعتوا للبيلون دوفيرسيون غتلقاو فيها 8200 درهم و حيدنا منها 2000 درهم يعني ديمينيسيون ديال 2000 درهم. فين مشات هاد 2000 درهم؟ مشات لاكيس يعني لاكيس غتبان عندنا فيها اوغمونطاسيون من 2000 درهم. اوكي دونك هكا تنديروا التريتمون ديال هاد لي زوبيراسيون. هاد الطابلو ماشي ضروري غديروه حيت كاينين دوطغ دوكيومون كنستعملوهم باش نديرو هاد بحال الكونط شيماتيك مثلا ولا لو جورنال ولا هذا باش نحسبوا لي سولد. ولكن هذا غيتحاول ما امكن قبل ما نوصلوا لداك الشيء. دونك نحاولوا حنا غير نفهموا لي برينسيپ ديال كيفاش كدار لاناليز. غير اون فوا تفهم البرينسيپ ما غاديش تحصل يعني في دوك لي زوطغ دوكيومون ان شاء الله. نمشيو لا تروازيام اوبيراسيون. قالك رومبورسمون دي كريونس كليون ان اسبيس 2500 درهم يعني دوك لي كليون اللي تنساليوهم
ترومبورسينا في واحد 2500 درهم، يعني خلصونا في واحد 2500 درهم باش عطاوها لنا اسبيس. يعني هنا غيبان عندنا دو زيليمون، غيبان عندنا كليون مع لاكيس. اول حاجه نشوفوا لي زيليمون اللي كاينين عندنا قبل، هادو هما اللي كانوا عندنا قبل. دونك شنو قلنا غادي يوقع اخر، غادي تزاد هاد كليون هادي اللي قلنا كليون كانت فيها 15000 درهم، هي السولد انيسيال ديالها. شنو وقع فيها؟ غادي تنقص لينا ب 2500 درهم. علاش تنقص 2500 درهم؟ لان لا كريونس ديالهم ملي خلصوا لينا حنايا داكشي اللي تنساليهم واحد الصوم، خلصوا لينا هاد خمسة، تنساليهم قلنا 15000 درهم، عطاونا هما 2500 درهم، يعني غتبقى كتسلهم لا ديفيرونس. دونك بالنسبه لينا هنايا ديمينيسيون، يعني راه نقصات. وفين مشات هاد 2500 درهم؟ مشات لاكيس. دونك اسبيس مشات لاكيس، يعني غتوقع لنا اوغمونطاسيون في لاكيس. نمشيو لوبيراسيون نيميرو 4، acquisition d'un matériel de bureau. هنا شرينا واحد الماتيريال دي بيرو pour un montant de 3000 درهم réglé par chèque. يعني شرينا واحد الماتيريال دي بيرو بشيك، يعني بلا بنك، طابع على بنك. نفس الشيء لي زيليمون اللي كانوا عندنا قبل. دونك شنو غيتزاد عندنا هنا؟ غيتزاد عندنا ماتيريال دو بيرو. شنو غيتزاد فيها؟ غتزاد فيها 3000 درهم. دونك منين جاتنا هاد 3000 درهم اللي هي لا ريسورس؟ جاتنا من لا بنك. انا غنمشيو لا بنك غادي نديرو فيها 3000 درهم في لا ديمينيسيون، يعني خصات عندنا 3000 درهم. دونك لا سانكيام اي لا ديرنيير اوبيراسيون، قالك ريغلومون دي ديت فورنيسور. خلصنا واحد لابارتي ديال لي ديت فورنيسور، الفورنيسور اللي تيمونونا خلصناهم واحد لابارتي من داكشي كيسالونا بالشيك بونكير. يعني غادي تنقص عندنا لا ديت ديال هاد لي فورنيسور، يعني خلصناها، و ميم طون عندنا لا بنك غادي تنقص. دونك لي زيليمون اللي كانوا قبل شنو غيوقع عندنا؟ غيبان عندنا إيليمون آخر اللي هو فورنيسور. فورنيسور شنو الحال كان فيه؟ كان فيه 12100 درهم فلوس سولد انيسيال إلا رجعنا نزيدو البيلون، و وقعت عندنا لا ديمينيسيون ديال لا ديت فورنيسور، حيت كنا تنزيدو 12100 درهم ولكن خلصونا 2200 درهم. يعني غادي تنقص ديك لا ديت غتنقص، ما غتبقاش 12100، غتولي 12100 ناقص 2200، و 12000 هاد 2200 درهم ديال لا ديمينيسيون باش خلصناها بلا بنك، يعني بشيك. يعني غتوقع عندنا لا ديمينيسيون اوسي في لا بنك، يعني قصات لا بنك 2200 ونقصات لينا او ميم طون لا ديت ديال الفورنيسور 2200 درهم. علاش نقصات؟ حيت حنا خلصناها. اوكي، دونك هادو هما لي زوبيراسيون اللي درنا. هذا هو لاناليز ديالهم. نحاولو دابا نحسبو لي السولد فينال ديال هاد لي زيليمون هادو اللي غنحتاجوهم في البيلون دو كلوتور. دونك ديتيرميناسيون دي سولد. نبداو بموبيلي دي بيرو. كانت فيه 18000 درهم سولد انيسيال، يعني في البيلون دوفيرتور. وقعت عليه دي زوغمونطاسيون اللي هي زادت فيه 3500 درهم وزادت فيه 3000 درهم. الديمينيسيون ما عندناش، يعني ما بعناش شي ايليمون من هاد لي زيليمون هادو ديال الموبيلي ولا ماتيريال دو بيرو. دونك في السولد شحال غيولي؟ 18000 درهم زائد 3500 درهم زائد 3000 درهم غيعطينا 24500 درهم. لا بنك كانت فيها 8200 درهم. دونك ما وقعش فيه شي اوغمونطاسيون، يعني ما دخلاتش شي حاجه عندنا لا بنك، بالعكس وقعوا فيها دي ديمينيسيون. يعني خلصنا منها 2000 درهم و 3000 درهم و 2200 درهم، يعني 8200 درهم غنحيدو منها لي ديمينيسيون، ناقص 2000 درهم ناقص 3000 درهم ناقص 2200 درهم شحال غتعطينا؟ نحاولوا تحسبوا معايا بالكالكولاتريس. غادي تعطيكم 1000 درهم، يعني بقات عندنا في لابنك 1000 درهم. كيس، لا كيس شحال كانت فيها؟ كانت فيها 12000 درهم. شوف واش وقعوا فيها دي زوغمونطاسيون. دونك زادت فيها 2000 درهم وزادت فيها 2500 درهم، ولي ديمينيسيون نقصت منها 3500 درهم. يعني شحال غيبقى عندنا؟ 12000 درهم زيد عليها 12 زيد عليها 2000 درهم زائد 2500 ونقصوا منها 3500 درهم ديال لي ديمينيسيون، غتبقى لينا 13 غتجي لينا 13000 درهم. لي كليون، لي كريونس كليون كانت 15000 درهم في بيلون ديال بيلون دوفيرتور،
ما عندناش ديزوغمونطاسيون، يعني ما عاودش يبيع لنا شي كليان اخر باش غادي تزاد عندنا لا كرايونس ديالهم. باغ كونطخ لي كليون خلصوا لينا حنايا، عطاونا واحد 2500 ديال خلصوها لنا، دونك غتوقع لنا ديمينيسيون. دونك 15000 درهم الى حيدتو منا 2500 الى حيدتو منا 2500 درهم غتبقى لكم 12500 درهم. اخر اليمون اللي هو فورنيسور كانت فيه 12100 درهم، نفس الشيء، يعني ما كانش اوغمونطاسيون، يعني ما عاودش شرينا كريدي من عند شي فورنيسور باش غادي تزاد عندنا لا ديت. باغ كونطخ نقصات حيت لي فورنيسور خلصنا ليهم واحد لا سوم ديال 2200 درهم. دونك شحال غيبقى لنا فورنيسور 12100 درهم الى حيدتي لنا 2200 درهم غتبقى 9900 درهم. يعني شنو غنحتاجو حنايا دابا في بيلون ديال كلوتور؟ بيلون كلوتور غنحتاجو فيها لي سولد، دونك كل اليمون مع السولد فينال ديالو. السولد انيسيال هو اللي كاين في بيلون دوفيرتور، وقعوا فيه ان انصوم دي موفمون كيكون سوا اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون باش كنخرجو في الاخر فواحد لو سولد فينال. يعني هادو لي زيليمون اللي غادي نحتاجو حنايا في بيلون دو كلوتور، كل اليمون و السولد فينال ديالو. دونك هاد لي زيليمون هما اللي غادي تشونجاو عندنا في بيلون دو كلوتور. دونك نحاولو نديرو لو بيلون ديالنا. Présentation de bilan de clôture de l'entreprise au 31/12 de l'année N. دونك غترجعوا لداك الطابلو ديال اللي درنا فيه دوك لي طريطمون ديال لي زوبيراسيون، غتاخدو لي سولد فينال ديالكم وغادي تموديفيوهم في بيلون دوفيرتور. دونك غنحصلوا على بيلون على هذا الشكل. اكتيف ايموبيليزي فيه ماتيريال اوتياج 52000 درهم، موبيلي اي ماتيريال دو بيرو 24500 درهم. اكتيف سيركولون فيه ستوك دو مارشانديز 80000 درهم وكليون 12500 درهم. تريزوري اكتيف فيه بنك سول ديبيتور 1000 درهم وكيس 13000 درهم، يعني توتال الا جمعتو هاد لي زيليمون غتعطيكم 183000 درهم. بالنسبه للفينونسمون بيرمانون باسيف يعني عندنا في الكابيتال 172000 درهم، يعني هو ما بقاش عليه تغيير. فورنيسور دونك وقع عليه تغيير، دونك على 3900 درهم بقات فيه. السينيسيس كذلك مبقاش عليها تغيير 1100 درهم. تريزوري باسيف دونك توجور زيرو. الى جمعتو لي زيليمون ديال باسيف غتعطيكم التوتال ديالهم 183000 درهم. دونك التوتال سيكون ايكال ما بين لاكتيف و الباسيف. سينو يعني الا كان مثلا التوتال دو لاكتيف اكثر من التوتال دو باسيف ولا العكس، هنا كتولد عندنا ما يسمى الريزولطا دو ليكزارسيس، هي اللي كتبان عندنايا الا كان عندنا لا ديفيرونس ما بين توتال اكتيف و توتال باسيف. الا كان مثلا توتال دو لاكتيف كبر من توتال دو باسيف، مثلا حسبنا لاكتيف لقينا فيه مثلا عوض 183 درهم، لقينا 200000 درهم، والتوتال دو باسيف 183000 درهم، يعني شنو غيوقع هنا؟ غتبان عندنا الريزولطا بوزيتيف ديال 17000 درهم، يعني العكس. يعني وإلا كان العكس، إلا كان التوتال دو لاكتيف قل من التوتال دو باسيف، باغ اكزومبل التوتال دو لاكتيف 180000 درهم لقينا فيه، والباسيف توجور 183000 درهم، هنا غتكون عندنا الريزولطا نيجاتيف ب موان 3000، يعني ناقص 3000 درهم. باختصار هذا هو الاناليز ديال البيلون كيفاش نديروه. نتمنى ان تكونوا فهمتوا شويه هاد المرحله هذه ديال البيلون دوفيرتور و بيلون دو كلوتور باش تعرفوا كيفاش كدار التريطمون ديال لي زوبيراسيون. وبهذا نكون وصلنا الى نهايه هذا الشريط، وشكرا لكم على حسن المتابعه، وما تنساوش تدعمونا بلايك ديالكم وتابونا في لاشين، وما تنساوش كذلك تفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.